يا أيها النخل المنيب كفاك أنك تابع، عيناه معتكف الهدى وصدى التلاوة سامع، لليل في صلواته حقب تظل تراجع، فيصب في مقل النجوم ضياءه فتطاوع، وهو الخبير ببدئها بالعود يهتف صادع، هو محكم التنزيل لاذ بغيثه متشاسع، وهو الكتاب وآيه، وهو القنوت وخاشع. لله تغرس نور أحمد في العيون لوامع، فتسبح الغابات يبتهل النبات وطالع، تحيا القفار تفيض بالنخل الصدوق مزارع. يا سادس الأنوار وجدك في التشكل شافع، وحنينه وبهاؤه تصطف فيك جوامع، يا ابن البتول وحيدر بك للحسين روائع.